السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في درس جديد من دروس الأولى إعدادي اللي هو درس ديال الرباعيات الخاصة. Donc on va parler des quadrilatères particuliers et on va voir ce que c'est que ces quadrilatères et leur définition, et aussi on va entamer toutes les propriétés concernant ces quadrilatères particuliers. Dans notre cours, on va voir un vocabulaire sur les quadrilatères en général, c'est-à-dire les différentes, ce que c'est que des sommets, les côtés, les angles, etc., etc. On va voir aussi les différentes définitions liées aux quadrilatères particuliers. On parle ici d'un rectangle, un losange et un carré. Puis on va voir les propriétés de ces quadrilatères en relation avec le parallélogramme. Et on va finir par des propriétés des diagonales de ces quadrilatères particuliers. Et finalement, on va voir une petite récapitulation pour chaque quadrilatère. إذن هادشي اللي غنشوفو في هاد الدرس ديالنا غادي نشوفو مجموعة ديال المصطلحات المرتبطة بالرباعيات بصفة عامة، ثم غنتحدثوا أيضا على التعريف ديال هاد الرباعيات الخاصة اللي هما المستطيل معين والمربع، ثم غنتحدثوا على الخاصيات المرتبطة بهاد الرباعيات الخاصة. بالضبط كنتحدثوا على الخاصيات المرتبطة بمتوازي الأضلاع، وغادي نشوفوا أيضا الخاصية ديال القطرين ديال هاد الرباعيات. إذا لهذا فخصنا نكون أولا فهمنا جميع الخاصيات المرتبطة بمتوازي الأضلاع اللي شفناها في الدرس السابق. إذا على بركة الله نحاولوا نبداو هذا الدرس هذا. إذا قبل ما نبداو هذا الدرس ديالنا خصنا نعرفوا مجموعة ديال المصطلحات المرتبطة بالرباعيات الخاصة أو بالرباعيات بصفة عامة. إذا on va parler de vocabulaire sur les quadrilatères. يعني شنو خصنا نعرفوا في هاد الرباعيات قبل ما نبداو الدرس ديالنا. دابور خصنا نعرفوا ربعة ديال الحوايج، نعرفوا لي سومي شنو هما، نعرفوا أيضا les côtés, les diagonales et finalement on va voir ce que c'est que les angles. Donc on va commencer par ce que c'est que les sommets. Les sommets بالعربية كنقصدوا بهم الرؤوس ديال الرباعي. شنو هما الرؤوس ديال الرباعي؟ بيان لي سومي دو كوادريلاتير هما دوك النقاط اللي كيشكلوا لينا الشكل ديال هذا الرباعي. مثلا خدينا هذه النقطة A، هذه النقطة F، هذه النقطة T، هذه النقطة E، فهادو هما اللي كنسميوهم الرؤوس ديال الرباعي. بطبيعة الحال الرباعي فعنده 4 ديال الرؤوس، هادشي اللي سميناه رباعي لأن فيه 4 ديال الرؤوس. ندوز دابا لي كوتي. شنو هما لي كوتي؟ فبالعربية كنقولوا الأضلاع ديال الرباعي. بطبيعة الحال أيضا بما أنه أي رباعي كيكون عنده 4 ديال الأضلاع. شنو هما الأضلاع؟ الأضلاع فهما دوك القطع اللي كيكونوا لنا هذا الرباعي. يعني سي اون برون لو سيغمون اف، إذا هاد القطعة هادي فهي الضلع ديال الرباعي. لو سيغمون اف تي، le segment TE et finalement le segment EA ou bien AE. إذا هاد الأضلاع ب4 هما اللي كنسميهم لي كوتي ديال الرباعي. ثم عندنا لي دياغونال. شنو هما لي دياغونال؟ فهما الأقطار أو القطرين ديال الرباعي. بطبيعة الحال أي رباعي عنده جوج ديال الأقطار أو جوج ديال القطرين. كاين القطرين شنو هما؟ فهما اللي كيربطوا لنا بين رأسين غير متتابعين. مثلا كاين الرأس F مع الرأس A، هادو متتابعين. اف مع او هادو ماشي متابعين. اذا الا ربطنا اف مع او كنقولوا بلي هذا قطر. دونك فو ماركي هاد لا دياغونال سي لا دياغونال اف او، فهو عباره عن قطعه. اي عندنا لا دياغونال الثاني اللي هو ا تي كيربط ما بين الراس ا والراس اللي هو تي. فينالمون نجيو دابا نشوفوا شنو هما لي زونغل. فبالنسبه لي زونغل ديال او المتعلقه بالرباعيات فعندنا فيها جوج ديال الانواع. كاين لي زونغل كي سون دونك دو تيب ديال لي زونغل. كاين عندنا اللي كنسميهم لي زونغل اوبوزي. شنو هما لي زونغل اوبوزي؟ يعني الزاويتان المتقابلتان. كاين اذا متقابلين يعني وحده كتشوف وحده، مثلا هذه اللي بالاحمر مع هذه اللي بالاحمر، او هذه اللي بالكحل لونغل ا اف تي افيك لونغل اللي هي ا او تي. اذا هاد لي دو زونغل كنسميهم دي زونغل كي سون اوبوزي. اي اون النوع الثاني ديال الزوايا كنتحدثوا عليه فهما اللي كنسميوه دي زونغل كي سون كونسيكوتيف. اشنو هما لي زونغل كونسيكوتيف؟ فهما الزوايا المتتابعه، يعني وحده تبع وحده، بحال الرؤوس كنقولوا الراس اف مع الراس ها، هادو متابعين. اذا حتى بالنسبه للزوايا كاين هاد الزاويه اللي بالكحل مع هاد الزاويه اللي بالاحمر، هادو متابعين يعني وحده تبع وحده. حتى هادو اف مع تي تما كنسميهم متابعين لان هادي تبع هادي او هادي تبع هادي. دونك عندنا لي زونغل كي سون اوبوزي اي دي زونغل كي سون كونسيكوتيف. اذا هادو هما المصطلحات المرتبطه بالرباعيات
الآن غادي نحاولوا ندخلوا للدرس ديالنا. Donc, on va commencer notre cours par le premier quadrilatère particulier اللي هو le rectangle ou bien un rectangle. شنو هو un rectangle؟ هو المستطيل. إذا في السنوات ديال الابتدائي تحدثت على المستطيل وعرفتوه بالتعريف التالي: المستطيل هو كل رباعي له 4 زوايا قائمة. دونك هذاك التعريف فهو تعريف اللي كيخول لنا اننا نديمونطريو او نبينوا بان رباعي معين عباره عن مستطيل. مثلا الا خدينا ليكزامبل هذا، الا قلت لكم هذا شنو هو، غيقول لي الجميع بانه ستان ريكتانغل، يعني فهو مستطيل. وإلا سولتكم بوركوا او علاش، غتقولوا لي باسكو ستان كوادريلاتير كي 4 انغل اللي هما دروا. دونك كاين بروميي انغل، لو دوزيام، لو تروزيام، 4 ديال الزوايا قائمه. اذا هذا الرباعي فهو مستطيل. بطبيعه الحال شفتوا ايضا بان باش تنشئوا مستطيل او باش تبينوا بان رباعي يمثل مستقيم كتحتاجوا فقط تبينوا 3 ديال الزوايا فقط، ماشي بالضروري تزيدوا ديرهم بربعه. الا كانوا غير 3 قائمين راه حتى الربعه بالضروره غتكون قائمه. دونك هذا هو التعريف الاول، عقلوا عليه. التعريف ديال المستطيل سابقا فهو كل رباعي له 4 زوايا قائمه، والعكس صحيح. فإذا كان عندنا رباعي اللي عنده 4 ديال الزوايا قائمة فأيضا هو مستطيل. وإلا كان مستطيل يمكن لنا نستنتجوا الزوايا القائمة ديالو. نمشيو دابا الخاصية الثانية اللي هي مرتبطة بمتوازي الأضلاع، أو شنو العلاقة ما بين المستطيل ومتوازي الأضلاع. فهي هاد لا بروبريتي أو هاد الخاصية. اش كتقول هاد الخاصية؟ سي كو ان باراليلوغرام ايون ان انغل دروا ايت ان ريكتانغل، يعني بأن فكنعرفوا شنو هو متوازي الاضلاع حسب الدرس السابق وكنعرفوا الخاصيات ديالو. اذا الا كان عندنا متوازي الاضلاع وزدنا عليه واحد الزاويه اللي هي قائمه، يعني ان انغل دروا، فهذاك متوازي الاضلاع كيولي اكثر من متوازي الاضلاع يصبح مستطيلا. دونك il devient un rectangle. دونك الا كان عندنا متوازي الاضلاع باش نبينوا بانه مستطيل يكفي اننا نبينوا بان داك المتوازي الاضلاع عنده واحد الزاويه قائمه بحال هذا مثلا. دونك فو ماركي فهاد متوازي الاضلاع عنده زاويه قائمه في الدي، اذا مباشره كتلاحظوا بانه خرج لنا عباره عن مستطيل. دونك توت باراليلوغرام ايون ان انغل دروا ايت ان ريكتانغل. سي بون. اذا باش تبينوا الان مستطيل فولات عندكم الطريقه الثانيه اللي هي هاد لا بروبريتي، يعني تبينوا بانه متوازي الاضلاع اولا حسب الخاصيات ديال متوازي الاضلاع العكسيه، ومن بعد تبينوا بان عنده واحد الزاويه قائمه. الا بينتوا هاد الشرطين بجوج فهذا كافي باش تقولوا بان ذاك الرباعي فهو مستطيل. بطبيعه الحال هاد الطريقه كنستعملوها الا ما كانش بامكاننا مثلا نستعملوا هاد التعريف هذا. سي بون. ننتقلوا الان للحاله الثالثه المتعلقه بالمستطيل او الخاصيه الثالثه المرتبطه بالمستطيل، فهي اللي كنسميوها خاصيه القطرين ديال المستطيل. ايوا n'oubliez pas que dans le cours ديال le parallélogramme on a vu que le parallélogramme il se caractérise par quoi؟ بالنسبه للدياغونال ديالو كنعرفوا بان القطرين ديال متوازي الاضلاع فهما دائما كيكون عندهم نفس المنتصف، ياك؟ هذه شفناها خاصيه سابقه. اذا هاد بما ان المستطيل عباره عن متوازي الاضلاع حتى هو عنده زاويه قائمه، اذا القطرين ديالو حتى هما كيكون عندهم نفس المنتصف. كنزيدوا عليهم الخاصيه التاليه او هاد الخاصيه الثانيه. شنو هي؟ un parallélogramme dont les diagonales ont la même longueur la même longueur est un rectangle. يعني فإلا كان عندنا متوازي الأضلاع بحال هذا مثلا وعنده قطرين، بطبيعة الحال بما أنه متوازي الأضلاع راه نيسيرمون قطرين عندهم نفس المنتصف بالضرورة. وإلا زدنا بأن دوك القطرين إلا لاحظنا بأن عندهم نفس الطول، يعني الطول ديال هذا القطر دي بي كيساوي الطول ديال القطر اللي هو أسي، في هذه الحالة كنقولوا بأن هذا الرباعي فهو مستطيل. إذا كيوليو عندنا الآن 3 ديال الطرق باش نبينوا مستطيل. الطريقة الأولى هي التعريف، نبينوا بأنه رباعي عنده 4 ديال الزوايا قائمة. الطريقة الثانية نبينه بأنه متوازي الأضلاع وعنده غير واحد الزاوية اللي قائمة فهو مستطيل. والطريقة الثالثة اللي هي خاصية القطرين، يعني نبينه بأنه متوازي الأضلاع أولا وعنده قطرين متقايسين. إذا إلا قدرنا نبينه هادو فكنقولوا مباشرة بأن ذاك الرباعي فهو مستطيل. وبطبيعة الحال عندنا الخاصية العكسية أو الخاصية المباشرة اللي هي أن كل مستطيل فكيتميز بهاد العناصر اللي قلنا كاملين. دونك الا كان مستطيل راه عنده 4 ديال الزوايا قائمه، ايضا الا عرفنا مستطيل يمكن نستنتجوا بانه متوازي الاضلاع، والا كان ايضا
وعنده زاوية قائمة، وإذا كان مستطيل فيمكن لنا أيضا نقولوا بأن القطرين ديالو فهما متقايسين. إذا هذا فيما يخص الرباعي الأول ديالنا اللي هو المستطيل. ندوز دابا للرباعي الثاني الخاص اللي هو ان لوزونج. شنو هو ان لوزونج؟ فهو المعين، وكلنا كنعرفوا شنو هو معين، فهو هذا الشكل هذا اللي عندكم هنايا. دونك حتى هو بنفس الطريقه اللي درنا مع المستطيل غنديرها مع المعين. نبداو بالتعريف اللي كتعرفوه سابقا. فكتعرفوا جميع بان المعين هو رباعي دون لي 4 كوتي سون دو ميم لونغور، يعني عنده جميع الاضلاع ديالو عندها نفس القياس. اذا ما تخلطوش مع المربع، هنا كنهضروا غير على نفس القياس. اذا الا كان عند جميع الاضلاع نفس القياس فهو on dit qu'il est un losange. Exemple, si on prend l'exemple suivant, donc on a ABCD un quadrilatère ayant 4 côtés de même longueur. Donc le ABCD est un losange. يعني كنلاحظوا بان هذا الشكل عنده 4 ديال الاضلاع ديال AB يساوي ضلع BC يساوي CD يساوي DA. اذا كنستنتجوا بان هذا الرباعي فهو مستطيل. اذا نعقلوا عليها باش نبينوا معين، يكفي اننا نبينوا بان ذاك الرباعي عنده 4 ديال الاضلاع كلها متقايسه. سي بون. هذه الطريقه الاولى باش كنبينوا المعين. نجيو دابا للطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه هي اللي عندها علاقه بمتوازي الاضلاع. C'est-à-dire que un parallélogramme ayant deux côtés consécutifs de même longueur est un losange. يعني بان اي متوازي الاضلاع إلى لاحظنا أو إلى استطعنا نبينوا بأن عنده ضلعين متتابعين. ردوا البال هنا كنقولوا متتابعين، بالنسبة للمتقابلين هذوك راه ايفيدونت باللي سون ايغو، هذه معروفة باللي الضلعين المتقابلين في متوازي الأضلاع راه متقايسين. إذا هنا كنزيدوا الشرط ديال يكون متوازي الأضلاع أولا، ويكونوا عنده ضلعين متتابعين متقايسين. دونك إلا توفروا لنا هاد الشرطين كنقولوا مباشرة بأن ذاك الرباعي ستا لوزونج. ما كيبقاش غير متوازي الأضلاع، كيولي متوازي الأضلاع وفي نفس الوقت معين. سي بون. إذا المعين فهو متوازي الأضلاع وعنده ضلعين متتابعين عندهم نفس الطول. إذا كيوليو عندكم الآن جوج ديال الطرق باش تبرهنوا على متوازي الأضلاع على معين. ندوزو للطريقة الثالثة اللي هي المرتبطة بالقطرين، بحال تقريبا في الحالة ديال المستطيل بنفس البرانسيب ديال لو ريكتانغل اللي دوزنا سابقا. اذا خاصيه القطرين ديال المعين اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان un parallélogramme dont les diagonales sont perpendiculaires est un losange. يعني باش تبين معين يكفي انك تبين بان هذا الرباعي متوازي الاضلاع وعنده قطرين متعامدين. اذا ردوا البال ماشي بحال المستطيل. المستطيل قلنا خص يكون متوازي الاضلاع وعنده قطرين متقايسين. بالنسبه للمعين خص يكون متوازي الأضلاع أولا ويكون عنده قطرين متعامدين. إلا بينا هاد الشرطين معا فهذا كافي باش نقولوا بأن ذاك الرباعي فهو معين. C'est un losange. Donc on a ABCD est un parallélogramme et AC perpendiculaire à BD, alors le ABCD est un losange. إذا نخلصوا هاد الشيء. فبالنسبة للمعين عندنا 3 ديال الطرق باش نبينوه. يا إما التعريف نبينوا بأنه رباعي عنده 4 ديال الأضلاع كلها متقايسة، يا إما الخاصية الأولى المرتبطة بمتوازي الأضلاع، يعني نبينه بأنه متوازي الأضلاع عنده ضلعين متتابعين متقايسين، أو الطريقة الثالثة اللي هي خاصية القطرين نبينه بأن ذاك الرباعي عبارة عن متوازي الأضلاع وعنده قطرين متعامدين. إذا هادو 3 ديال الطرق باش يمكن لنا نبينه بأن رباعي يمثل معين. سي بون. دونك ندوز دابا لو كاري. دونك سيلون لا ديفينيسيون كلنا كنعرفوا شنو هو مربع شكلا. فالمربع est un quadrilatère ayant 4 côtés de même longueur et 4 angles droits. يعني المربع فهو رباعي اللي عنده 4 ديال الأضلاع كلهم متقايسين و4 ديال الزوايا كلهم قائمة. يعني فهو مزيج ما بين المعين أو ما بين التعريف ديال المعين والتعريف ديال المستطيل مخلطين فيه بجوج. يعني خصي ما كافيش يكونوا عنده غير الأضلاع متقايسين وما كافيش يكونوا عنده غير الزوايا قائمة، فخص يكونوا يتوفروا فيه الشرطين بجوج. يعني الزوايا القائمة ب4 والأضلاع المتقايسة ب4. سي بون. إذا هذه هي الطريقة الأولى باش يمكن نبينوا مربع. ندوزو للطريقة الثانية اللي هي لا بروبريتي. لا بروبريتي فهي مرتبطة بطبيعة الحال متوازي الأضلاع. فعندنا فيها جوج ديال الحالات، عندنا الخاصية ديال القطرين وعندنا الخاصية الأولى. دونك الخاصية الأولى لو كاري، فهنا غندمجوهم بجوج في واحد الخاصية، غنقولوا تو سامبلومون باللي لو كاري est à la fois un rectangle et un losange. يعني
المربع فهو في نفس الوقت يمثل معين ومستطيل في نفس الوقت، يعني عنده الخاصيات ديال المستطيل كلهم وعنده الخاصيات ديال المعين كلهم. اشنو بغينا نقولوا هنايا؟ نبداو بالخاصيه الاولى المرتبطه بمتوازي الاضلاع. دونك ان كاري est un rectangle et un losange، يعني المربع فهو متوازي الاضلاع، ياك؟ خص يكون عنده، اش قلنا بالنسبه للمستطيل؟ خص يكون متوازي الاضلاع زائد زاويه قائمه. اذا حتى المربع خص يكون متوازي الاضلاع وعنده زاويه قائمه. وبالنسبه للوزونج فقلنا بان اللوزونج هو متوازي الاضلاع وعنده ضلعين متتابعين متقايسين. اذا اش غيكون المربع؟ تو سامبلومون il va devenir، المربع هو متوازي الاضلاع عنده زاويه قائمه وضلعين متتابعين متقايسين. سي بون. اذا هذه هي الطريقه الثانيه باش يمكن نبينوا مربع. نجيو للطريقه الثالثه اللي نستنتجوها دائما انطلاقا من هذه الخاصيه، هذه هي خاصيه القطرين ديال المربع. شنو كيتميزوا هاد القطرين؟ تو سامبلومون بما ان المربع مستطيل ومعين في نفس الوقت، اذا لو كاري غيكون عنده القطرين ديال المستطيل، يعني غيكون متوازي الاضلاع عنده قطرين متقايسين بحال المستطيل، وغيكون ايضا بحال المعين يعني متوازي الاضلاع وعنده قطرين متعامدين. اذا اشنو غتكون خاصيه القطرين ديال المربع؟ تو سامبلومون غتكون هي ان المربع عنده قطرين متعامدين ومتقايسين في نفس الوقت. اذا هذه هي اللي كنسميوها خاصيه القطرين ديال المربع. اذا نتمنى بانكم استفدتم من هذا الدرس وفهمتوا شنو هو الفرق ما بين هاد الرباعيات الثلاثه، المستطيل المعين المربع. اذا راه كل واحد فيهم عنده تعريف ديالو خاص، عنده خاصيه مرتبطه بمتوازي الاضلاع خاصه، وعنده خاصيه القطرين ديالو خاصه. سي بون. اذا المستطيل فشفنا الخاصيات ديالو، المعين ايضا والمربع ايضا، ما تبقاوش تخلطوا بيناتهم. اذا كل واحد كيتميز بخاصيات معينه. إذن وفقنا الله وإياكم إلى ما فيه الخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.